مساكم الله بالخير. أعتقد صار واضح بأن البهائية مشروع يشبه إلى حد كبير المشروع الصهيوني، وبينهم مشتركات وارتباط وثيق، والشاهد على هذا أنهم تأسسوا في ديرة واحدة وهي فلسطين المحتلة. أول مكان تحركوا فيه برا فلسطين وصار لهم نفوذ قوي هي الديرة اللي انطلقوا منها وهي إيران. متى بدأوا البهائية يمارسون دورهم؟ شنو أنواع الدعم اللي قدمت لهم؟ ما هي سلطتهم وحجم نفوذهم وأهميتهم في إيران؟ أول مرحلة لنفوذ البهائية كان في أواخر الدولة القاجارية. في ذاك الوقت فرضتهم روسيا حتى تقدر تواجه علماء الدين وتتمكن من السيطرة على إيران. أيضاً بعض الدول الكبرى ضغطت على القاجاريين لتعزيز نفوذ البهائية. في هذه المرحلة كان دورهم فكري وثقافي يهدف إلى هدم الأسس الدينية والتعاليم الأخلاقية. بدأوا يروجون حق فكرة ترك الحجاب، وطرحوا فكرة توحيد الديانات في مشروعهم، وقالوا ما في داعي نركز بس على الإسلام، احنا نحتاج حق دين عصري وحديث، والديانات السابقة كلها ديانات قديمة ما تواكب العصر الحديث. هذا بالنسبة لمشروعهم الثقافي. وأما مشروعهم السياسي فكانت بدايته القوية والجادة في عهد رضا بهلوي أبو الشاه. كان مشروع رضا بهلوي محاربة الدين وبشدة. أصدر القرار بأن أي امرأة في الشارع لابسة حجاب يشيلونه منها، وأمر بإغلاق المساجد ومنع صلاة الجماعة فيها، واشتغل على منع كل المظاهر الدينية في المجتمع الإيراني. وكان يقول إن إحنا ما نقدر نأسس دولة حديثة تواكب الغرب إلا إذا تخلصنا من الدين وتأثيره في مجتمعاتنا. تصرفات رضا بهلوي أدت إلى تحرك العلماء وحدوث ثورة شعبية ضده. في حينها أصدرت قوى الاستكبار والهيمنة في العالم قرار بعزل رضا بهلوي وتعيين ولده محمد رضا بهلوي مكانه. وقتها الشاه ما قدر يشتغل بنفس أسلوب أبوه، لكن اللي صار أن اللي سيطر على الدولة من رئيس الوزراء وباقي القيادات الأساسية هم البهائيين. كل شيء كان بيدهم، الجيش والقوات المسلحة والطيران والإعلام وكل شيء. ونتيجة هذا تحولت إيران إلى أكبر داعم في منطقة الخليج والشرق الأوسط لإسرائيل، وكانت من أوائل الدول الإسلامية اللي دافعت عن نفوذ الكيان الصهيوني في المنطقة، وكان بينهم تعاون وثيق وعلني. وانعقدت في زمن الشاه اتفاقية كابيتولاسيون. بموجب هذه الاتفاقية يمنع محاسبة ومحاكمة الأمريكيين في المحاكم الإيرانية مهما ارتكبوا من جرائم. هذه القرارات أعطت السيطرة المطلقة للنفوذ الأمريكي في إيران، وعلشان كذي اعتبروا الشاه شرط الخليج وما حد يقدر يقرب صوبه. وكل الجرائم في ذاك الوقت كانت بإدارة بهائية صهيونية أمريكية، إلى أن جت الثورة الإسلامية بقيادة الإمام الخميني واقتلع البهائية في إيران من جذورها وإلى الأبد. هالحلقة كانت الحلقة الأخيرة لهذا الموسم من برنامج وين رايحين، وراح نستمر معاكم إن شاء الله في المواسم القادمة لطرح مواضيع فكرية مهمة. في أمان الله.